السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير؟ انايا كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد بهذا الديكور هذا كما كتشوفوا، يعني على اللون ديالو زرق، يعني مع شوية ديال الكحل مع شوية ديال ال blanc cassé كما كتشوفوا. المخاد درنا من نص نص كيف العادة، كرافطه في الوسط في الكحل، التلميطه درناها مزوقه كاملة. الثمن ديالهم كيبقى ب 16000 ريال، توصيل لجميع المدن. اللي بغى يتواصل معنا ديال النمرة ديالنا في صندوق الوصف. الثمن تنعاود نكرر ديال 16000 ريال، فيهم 4 طلامط كل وحده فيها 2 مترو، 12 مخده standard، 70 في العرض 50 في العلو. كيطلعوا بهاد الديكور هذا زوينين يا سلام. بالنسبة للنمره ديالنا غادي تلقاوها في صندوق الوصف، اللي بغى يتواصل معنا صيفط لنا المعلومات ديالو اللي هي النمرة ديالو، العنوان ديالو، المدينة ديالو. حنا ما علينا نصيفطوا له السلعة لباب الدار، عادي يخلص ديك الساعة. هادشي اللي كاين. بالنسبة للتوصيل في مراكش تيكون ما بين ساعة ساعتين. بالنسبة للناس اللي كاينين خارج مراكش تيكون التوصيل ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. هانتوما كما كتشوفوا كيطلع بهاد الديكور هذا. بالنسبة للناس اللي عجبتهم التفريشه ولكن ما عندهمش نفس العبار اللي كاين في ال pack اللي هو 4 طلامط ديال 2 متر و 12 مخده، مثلا عندهم 2.5 ولا 3 متر ولا 4 متر، مرحبا، اي عبار بيتي نصاوبوه لك كما كان ونصيفطوه لك، مرحبا. والنمره ديالنا غادي تلقاوها في صندوق الوصف، واللي بغى يشوف شي شكيلات اخرين يدخل صندوق الوصف، راه غادي يلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، يكليكي عليه راه غادي يديه direct للصفحه ديالنا في الفيسبوك، يشوف الشكيلات تمايا، يسكريني اللي بغا يصيفطو لنا. وحتى في القناة هنا اللي بغى يشوف يدخل القناة، يكليكي على القناة ديالنا، غادي يلقى بزاف ديال الشكيلات تا هما، يشوف اللون اللي عجبو يسكريني ويصيفطو لنا. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة ديالنا مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدو نستمروا معكم ان شاء الله في الجديد. ورمضان كريم، والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.